اللهم إنه في ذمتك فقه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم إنه في ذمتك وحبل جبالك فقه فتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق يا اللهم، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئنا شفعاء فاغفر له، جئنا شفعاء فاغفر له، جئنا شفعاء فاغفر له. اللهم عبدك وابن عبدك وابن أمتك، اللهم عبدك وابن عبدك وابن أمتك. قال يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. قال يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فاغفر له وارحمه، وإن كان مسيئا فاغفر له وارحمه، وإن كان مسيئا فاغفر له وارحمه. صار فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، صار فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، صار فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. تخلى من الدنيا وأهلها، اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان خاطيا فاغفر له، اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان خاطيا فاغفر له، اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان خاطيا فاغفر له. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واخلفه في عقبه في الغابرين. واغفر لنا وله يا رب العالمين، وأوسع له في قبره ونور له فيه، وأوسع له في قبره ونور له فيه، وأوسع له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.